السلام عليكم ورحمة الله، إن شاء الله تكونوا بخير وعلى خير وفي صحة جيدة. أنا راني غاية والحمد لله يا رب. رمضان مبارك كريم، كل عام وانتم بخير إن شاء الله وتصوموا بالصحة والهنا. كما عودتكم دائما في القناة في رمضان نشارككم المشتريات والتحضيرات، خصوصا تاع النهار الأول تاع رمضان. راني retard بصح معليش، كيما العادة دائما انا في رمضان نحط لكم retard وزدت مرات، تسمحوا لي على la voix راهي باينة فيا، والحمد لله على كل حال. المهم هاد ال faïence اللي عندي في الكوزينة هذه قبل رمضان صورت لكم، بغيت نبدل باقل التكاليف بلا تماره بلا تعب وبالخف. شريت هاد ال stickers ولا ال pegatinas كما يسموهم هنا، papier adhésif، جاي على الشكل تاع رخامي يبان شغل faïence وهو غير papier. شاولا la qualité تاعه شابه بزاف، انا شريته من SHEIN وفيه واحد la brillance فيه، هو كي البلاستيك من الفوق. انا ما قلعتش البلاستيك هذيك الفوقانيه لخاطش كي تقلعيها تعطي brillance اكثر، بس انا بغيت باش زعما شغل نستحفظ عليه مع الزيوتات والقلي و la vapeur، قلت من الاحسن نخلي ديك البلاستيكه من الفوق، وكا بدا يبهات ولا نقلع ديك البلاستيكه وكلي جدت. المهم هنايا غسلت الكوزينة تاعي ال faïence مليح وخليته نشف مليح مليح الا يكون ناشف، وبديت نركب في هذوك الحبات. رخاص vraiment. شريت pack واحد فيه 10 حبات والحبة فيها 10 centimes، 10 centimes، donc انا ثلاثة تاع الباكيات كيما نقولوا، ثلاثة تاع les paquets كفاوني وبقى لي عاد. donc هنايا بديت انا نقلع في هذاك الورق اللي marron ونركب فيه غير بشويشه. ولا هنا كنت عايه، كنت déjà قلت لكم نقيت الكوزينة، قعدت باش نركب الوحدة نقعد فيها شعال وخصوصا اللي تبغي زعما خدمتها تكون متقونه، ماشي عوجه، ماشي حبه طالعه وحبه مهوده، donc يلاق لها la patience وغي بشوي. كيما هنا كي جيت غادي نركب هاد الحبة بانت لي داك ال carreau الوسطاني غادي ما يجيش مليح، donc قلبتها دورتها تا شفت القياس جايني نيشان عاد لصقتها. وكاع هكا تغلطي ولا تنجمي تقلعيها تمتم وتساويها، من بعد تفوتي عليها غير هكا، غير تضغطي غير شوية تلصق مليح. و vraiment زعما كيما انايا دروك راه عندي 15 يوم هكا ما بين ما ركبتهم وما بين ما رمضان راهي في سيمانه، donc مازال قاعد لي مليح، ما طاحو ما والو، مع la vapeur مع الطياب راهم قاعدين مليح. donc وهذا هو الشكل النهائي كيفاش جاوني في ال faïence. vraiment والله العظيم زعما شغل remarquيت حاجة تاع والو تتغير لك حتى النفسية تاعك وتبان النظرة مطبوعة. هنايا بعد ما رديت صوالحي، ما ديروش على هذاك الفنجان، كنا في الفطر كنت باغي ندير فنجان قهوه، على بالي راه مخسر لي ال décor doré مع ال noir وال blanc ما جايش شباب. المهم انا تما درت فنجان قهوة شربته وقلعته وحطيت واحد ابيض جاي شباب. الغدوه رمضان بغيت نصنع هلال رمضان زينه، donc شريت غير هاد الصوالح هكا مع الكراطين كانوا عندي، قلت ندير هلال رمضان. ولدي راه عنده 4 سنين، باش نحبه، هو ما يعرف عقيدة ما يعرف دين ما، donc نديه على حساب عقله. الصغار يبغوا الالعاب يبغوا الضوء يبغوا الزينه، نصنع له هلال رمضان زينة même ليا انا النظرة هذيك شابه في الطابله. donc صنعت هذا هكا رمضان كريم، شريت هذوك الدواء وزوج وردات، والله لا جات زعما شغل انا عجبتني وانتم عطوني رايكم. المهم هذا هلال رمضان اللي خدمته. المشتريات ماشي الصوالح بزاف، شريت هاد la nappe اللي راكم تشوف فيها، لا ماشي la nappe كي يقولوا لها، المهم une nappe، والله لا تلفت كي يسموها، المهم بلاستيك تاع الطابله للطابله. وشريت set de table هادوك في ال noir بال argent، وسله تاع الخبز مقادره ماشي كبيرة بزاف وماشي صغيرة زعما ترفد لي مليح، تاني في ال noir بال argent. بغيت نبدل شوية، ماشيش مواعين ولا ما شريتش هاد الخطرة مواعين. هنايا شريت غير هذا تاع القهوة تاعي، ça y est شغل بلا قصده، شريت واحد اخر جديد وغير على حسابنا غير تاع six tasses تاع acier inoxydable. كاين اللي يصدو بصح كي تشري هذه acier inoxydable donc يقعد هو هو، donc يرفد ستة تاع les tasses، six tasses كما يقولوا هنا. والبراد هنايا كنت déjà مطيبه فيه لاتاي، donc صورت لكم غير القابصه وتبعوا la vidéo دوك تشوفوا في السهرة. هذا البراد جابته لي. سلفت جارتي، نقولها ربي يخلف عليك وصحيتي وبارك الله فيك. donc اول مرة نستعمله استعملته في رمضان. donc كانت هذه هي المشتريات، قلت لكم صوالح خفاف، ماشي صوالح بزاف. المواعين قلت راه عندي soupière برك تاني نسيت ما حطيتهاش وانا ندير في المونتاج تفكرتها. المهم دوك تشوفوها في الطابله. هنا النهار الاول تاع رمضان، donc هوت ال jardin تاع جارتي، قلعت الليم باش نحطه fresco كما يقول. هنايا تبارك الله جواريني كاع كل واحد شا عنده في الجنان، اللي عنده الليم، اللي عنده موليز، كرموس، عنب، وعاطين الاذن لبعضنا بعض كاع اللي يسحق كاش حاجة ولا donc يدخل ويدي. déjà البيبان تاع برا محلولين كاع ما يكونوش هنا، donc نجمو ندخلو وندو. نقول لها على بالي بلي غادي تشوفي هاد la vidéo، صحيتي وهاني قلعت لك الليمات و déjà ديت الاذن من قبل، و vraiment زعما تبارك الله ما شاء الله مثمرة. نغدو الاول يوم تاع رمضان كما عودتكم دائما، قلت لكم انا نبداه بالطاجين الحلو. الطاجين الحلو انا نقولوا احنا في الغرب كاع نقولوا نبدوه بالحلاوه باش يجي رمضاننا حلو. فعل ها راهي ال soupière اللي قلت لكم نسيت ما حطيتهاش، دوك دروك تشوفوها. انا طاجين الحلو ما نبغيش باللحم، نبغيه هكا كيما dessert بلا لحم. درت ديول بالكفته، بوراك بالكفته، درت المعقوده، التمر دائما حاضر، الليم الله يخلف على جارتي، الشوربة تاني ها هي لا باش نبدل خطره حريره خطره شوربة، l'hors d'œuvre. حنا ما عندنا ماكله، المهم الواحد يتشهى شغل بالنظرة قبل ما ياكل. هذاك هي ليلة رمضان، والله لا عجبني انايا ومانيش عارف. وهذا الديكور كيما هكا حطيته زيادة زعما باش يطبع الطابله، ماشي غير ماكله، النظرة تجي شاب. و les sets de table هاد المواعين déjà كانوا عندي وشفتوهم في les vidéos من قبل، donc ما درتش ال rose، درت ال noir بال blanc. هذه هي كانت المائدة الاولى تاع رمضان تاعي. يدخل علينا وعليكم ان شاء الله بالصحة والستر وراحة البال. وفي السهرة حطيت ال four خسر لي ماشي في وقته، بصح معليش رمضان يجيب بركته. السلو هذاك الزميلة تاع ولدي امها مغربية الله يخلف عليها ويكثر الخير، اللي حضرت عندها الخطرة اللي فاتت قلت لكم في القصعه، رسلت لي سلو. شريت الشباكيه ولا القريوش، درت dessert لاتاي وقهوة وفوت السهرة تاعي. vraiment زعما حاجة خفيفة ظريفة، اللهم ادمها نعمه وحفظها من الزوال ان شاء الله يا ربي. كانت هذه هي la vidéo تاع اليوم، خفيفة تاني ظريفة. اتهلاو في رواحكم والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. صحة رمضانكم وصحة فطوركم وصحة سحوركم.